تابعوا العلاجات المنزلية للسعال. اليوم نتكلم عن الزعتر واللبلاب. أوراق اللبلاب تعتبر من أفضل الأعشاب لعلاج السعال. في دراسة عام 2021 تبين أنها مفيدة وآمنة تماماً مثل أدوية السعال اللي تباع بدون وصفة ودون أي آثار جانبية. ودراسة ثانية عام 2006 أظهرت أن استخدام الزعتر مع أوراق اللبلاب قلل نوبات السعال بنسبة 50% مقارنة بالمجموعة اللي أخذت الدواء الوهمي. متوفر في أي هيرب على شكل أقراص وشراب للصغار والبالغين. الرابط بالوصف والتعليقات. اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد.